السلام عليكم. تعالوا يا حبايب قلبي، هنعمل النهارده مع بعض ايه؟ هنعمل طاجن باميه وشويه رز مفلفلين كده، حاجه اللهم بارك بجد. ان شاء الله خدي الوصفه واعمليها بكره وقوليلي ايه رايك في الكومنتات، طلعت معاكي ازاي؟ وكل اللي هيدوقها من ايدك هيقولك انتي عملناها ازاي ان شاء الله باذن الله. ما تنسوش اللايك والكومنت وشير عشان يوصل لكم مني ان شاء الله كل جديد. ويلا بينا نبدا الوصفه يا حبايب قلبي. اول حاجه معايا ميه مغليه، هحط فيها بصلتين حلوين كده، واحط فيها اللحمه او الفراخ اللي احنا هنسويها الاول زي ما احنا شايفين مع بعض كده. وبعد كده نجهز كل المقادير اللي احنا هنشتغل بيها. جهزي كل المقادير جنبك كده عشان ما تصعبيش على نفسك حاجه وما تنسيش حاجه. معايا توم وجهزت الطماطم وجهزت كل حاجه، وهنشوف كل التفاصيل دلوقتي في الفيديو عشان ما طولش عليكي. اول حاجه معايا حله على النار، هحط فيها معلقه زبده كبيره كده حلوه ومعلقتين زيت. وبعد كده ابدا احمر اللحمه. طبعا استوت معايا، كانت داخله على سوا، مش اللي هي مستويه قوي، عشان هكمل سواها مع الباميه وهتبقى دايبه دوب اللهم بارك وحاجه كده، وهتاخد من طعم الباميه والباميه تاخد من طعم اللحمه، فحاجه كده يبقى ميكس جميل جدا اللهم بارك. اول ما تتحمر هنبدا نقلبها كده ونسيبها تتحمر الناحيه التانية برضو زي ما احنا شايفين كده مع بعض. وبعد كده هجيب بصلتين مقطعاهم مكعبات صغننه جدا، قطعهم قطع صغيره او اضربيهم في الكبه. وبعد كده تنزلي عليهم باللحمه وتبداي تقلبي فيهم لغايه ما تصفر معاكي صفار بسيط جدا، مش هتتحمر ولا اي حاجه، هي صفار بسيط جدا خالص. وبعد كده هننزل بفصين من الثوم ونقلبهم. اول ما هنشم ريحه الثوم هنبدأ ننزل بالبهارات اللي هي عبارة عن معلقة كمون، معلقة فلفل، معلقة كزبرة صغيرة، وشعرة سبع البهارات اللي هي البهارات المشكلة، وبودرة بصل وبودرة ثوم، بس مش اكتر من كده. وهنقلب البهارات معاها لغاية ما نشم كده ريحة البهارات. وهنحط معلقة من الصلصة ومعلقتين كبار، وهنديها تقريبا كده لغاية ما تاخد لون كده مع الصلصة. عشان المواد الحافظة كمان لازم نحط الصلصة الأول قبل الطماطم. ونشوح البامية. جربي الطريقة ديت وقوليلي ايه رأيك، بجد جميلة جدا اللهم بارك. طبعا انا مقطعة البامية، انتي ممكن تعمليها يعني سليمة زي ما هي، انا بحب اقطعها. يعني الولاد عندي ما بيحبوهاش تكون كبيرة كده في الاكل، فبيحبوا اللي انا اقطعها زي ما احنا شايفين مع بعض دي كده، حاجة ترجع لك انتي. وبعد كده معايا طماطم. طبعا ما تكتريش الطماطم قوي، زي ما احنا شايفين دي حوالي نص كيلو مش اكتر من كده. وهنديها بقى تقليبة كده، وبعد كده نغطي عليها ونسيبها تتسبك براحتها خالص على نار هادية. متعليش عليها النار، سيبيها على نار هادية جدا تتسبك خالص. وهنا خلاص كانت اتسبكت ما شاء الله، شايفين الشكل عامل ازاي. لو لو لسه معايا لغاية هنا، ما تنسيش تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتذكري الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا اللهم امين. بعد كده هبدأ ازود البامية بالشوربة اللي طلعت من اللحمة. طبعا الشوربة كنت حاطة عليها ملح وفلفل وكمون فقط مش اكتر من كده، ما تزوديش بهارات علشان طعم الاكل ما يتغيرش. وهنا هنبدأ نعمل الرز. حطيت معلقة سمنة على معلقة زيت وربع او ربع كيلو من الشعرية، وهبدأ اللي انا احمره زي ما احنا شايفين مع بعض كده. حمري الشعرية كويس جدا، وايدك فيها علشان ما يبقاش حبة لون وحبة لون، لا ايدك فيها على طول عشان الشعرية ما بتاخدش وقت خالص في التحمير زي ما احنا شايفين. واول ما تاخد لون معانا هنبدأ بالرز، نكون غسلينه ومجهزينه برضو جنبنا. طبعا ايدك في الرز، اوعي تستعجلي على المية، لازم تشوحيه كويس جدا لغاية ما ينشف من المية تماما، ويبقى الحبة بدل ما هي بيضة كده ولسه مبيضة من المية، لا هتبقى معاكي شفافة شوية. ايدك فيه، ما تستعجليش خالص عشان على الرز عشان يطلع معاكي مفلفل. ولازم تحطي الملح مع الرز قبل المية
ودي سر ان هو هيطلع معاك ان شاء الله باذن الله مفلفل. وبعد كده ابدا ازوده بميه مغليه واسيبه يغلي شويه وبعد كده اغطي عليه. وهنا خلاص الباميه كانت استوت ما شاء الله اللهم بارك. شايفين الشكل واللحمه كانت دايبه، شايفين اتقطعت معايا ازاي دايبه دوب. هبدا بقى لو انتي عندك طاجن هتبداي تعملي اللي زي ما انا عملت. ما عندكيش طاجن هتعمليها هتقدميها من الحله على طول خالص من الحله، والله يبقى طعمها اللهم بارك جميل جدا. انا حطيت معلقه زبده في الطاجن وبعد كده بدات اللي انا احط الباميه باللحمه تاخد كده وتدي مع بعضها بفجاز وبعد كده احطها على الشوايه. وهنا الرز كان استوى ما شاء الله، شايفين مفلفل عامل ازاي اللهم بارك. والطعم بيبقى حكايه. مين لسه ما حطش اللايك والكومنت؟ شايفاكم حطوا اللايك والكومنت عشان يوصل لكم مني ان شاء الله كل جديد. وما تنسوناش من دعواتكم الجميله، وربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا ويصلح حالنا جميعا ويبارك لنا في اولادنا اللهم امين يا رب العالمين. وهنا خلاص بقى هبدأ ان انا ادخله تحت الشواية واقدمه. وطبعا المواعين منسيتهاش وغسلتها وانا البامية بتستوي والرز بيستوي. ما نسيبش المطبخ ونطلع نقعد برا، لا نغسل اللي ورانا عشان بعد ما نخلص الغدا يبقى الدنيا نظيفة وجميلة معانا. وهنا خلاص قدمت الاكل زي ما احنا شايفين ما شاء الله حاجة كده اللهم بارك. وما تنسوناش من دعواتكم واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة يا احلى واجمل اخوات في الدنيا.